الله معكم أحبائي. تخيلوا دولة لا تملك جيشا، لا دبابات، لا طائرات مقاتلة، ومع ذلك تعتبر واحدة من أهم نقاط القوة في حلف الناتو في العالم. هذه هي آيسلند، دولة صغيرة في أقصى الشمال، لكنها اليوم أصبحت قطعة أساسية في لعبة الصراع العالمي في القطب الشمالي. فكيف لدولة بلا جيش أن تتحول إلى مركز مراقبة عسكري عالمي؟ في الجزء الأول، آيسلند حالة نادرة جدا في العالم. منذ وجودها في الناتو كعضو مؤسس منذ العام 1949 لم تنشئ جيشا نظاميا. لا توجد قوات برية، لا سلاح جوي، لا بحرية عسكرية. بدل ذلك تعتمد على خفر السواحل، الشرطة والدعم العسكري من الحلفاء داخل الناتو. هذا يجعلها دولة آمنة عسكريا، لكنها في نفس الوقت تعتمد بالكامل على الحماية الخارجية. يبقى السؤال: لماذا يهتم الناتو بآيسلند؟ قد يبدو غريبا أن دولة صغيرة بهذا الشكل تصبح مهمة جدا، لكن الحقيقة أن موقع آيسلند هو السر. فهي تقع بين أوروبا وأمريكا الشمالية والمحيط المتجمد الشمالي. هذا الموقع يجعلها نقطة عبور استراتيجية للطائرات والسفن والغواصات. أي تحرك عسكري بين روسيا وأمريكا أو أوروبا غالبا ما يمر بالقرب منها. بمعنى بسيط، آيسلند ليست قوة عسكرية، لكنها عين الناتو في شمال الأطلسي. وهنا يبقى السؤال: ما هي القواعد الموجودة هنا؟ أهم نقطة في آيسلند هي قاعدة كيفلافيك إيربيز، يعني في الجنوب الغربي موجودة هنا هذه القاعدة. وهذه القاعدة أنشأتها الولايات المتحدة خلال الحرب الباردة، وكانت مركزا لمراقبة المحيط الأطلسي. ثم تراجع دورها بعد انهيار الاتحاد السوفيتي، لكن في السنوات الأخيرة عاد الاهتمام بها بقوة، والسبب زيادة نشاط روسيا العسكري في الشمال كما يعتبرون، وتحركات الغواصات الروسية في الأطلسي، وطائرات القاذفات بعيدة المدى. واليوم أصبحت هذه القاعدة مركزا لعمليات طائرات الاستطلاع، المراقبة الجوية، والمهام البحرية التابعة للناتو. وفيما يتعلق بعلاقتها بالقطب الشمالي، فكما تعلمون القطب الشمالي يتحول إلى ساحة صراع تدريجيا، والناتو لديه اليوم استراتيجية جديدة تعرف أحيانا باسم الوجود القطبي. والسبب هو أن القطب الشمالي لم يعد منطقة جليد فقط، بل أصبح طريقا تجاريا جديدا بسبب ذوبان الجليد، منطقة غنية بالموارد الطبيعية، وساحة تنافس عسكري بين روسيا والناتو. وروسيا زادت من دوريات الغواصات، القاذفات الاستراتيجية، القواعد العسكرية في الشمال، وهذا جعل الناتو يعيد حساباته بالكامل كما يعتبرون. ولكن لماذا أيسلند مهمة في المراقبة؟ فرغم عدم وجود جيش، إلا أن أيسلند تمتلك شيء أهم اليوم: أنظمة مراقبة ورادارات متقدمة. هذه الأنظمة تراقب حركة الطائرات في شمال الأطلسي، تكشف الغواصات تحت الماء، وتغطي المسارات البحرية الحيوية. كما أن أيسلند تقع على خطوط الكابلات البحرية بين القارتين الأمريكية والأوروبية. وهذا يعني أنها ليست فقط موقعا عسكريا، بل أيضا مركزا هاما للاتصالات العالمية. وفيما يتعلق بخطة الناتو الجديدة في الشمال، يتم تعزيز ما يسمى أحيانا بالحارس القطبي. الفكرة ليست إنشاء جيش في أيسلند، بل استخدام موقعها كقاعدة دعم، نشر طائرات حلفاء بشكل دوري، وربط راداراتها بشكل يمكن قول هي بشبكة إنذار مبكر موحدة لتصبح بشكل فعال أكثر. بمعنى آخر، آيسلند لا تقاتل، لكنها ترك كل شيء تقريبا في شمال الأطلسي. وفيما يتعلق بالجدل داخل آيسلند، هذا الدور ليس بلا جدل داخلي. بعض السكان يقولون: نحن دولة سلمية بلا جيش، لماذا نقترب من الصراعات العسكرية؟ بينما يرى آخرون أن الحماية لا تأتي إلا عبر الناتو، وأن الموقع الجغرافي يجعلهم جزءا من أي صراع محتمل رغما عنهم. ولذلك نجد انقساما بين الحفاظ على الهوية السلمية والطرف الآخر الذي يريد تعزيز الشراكة العسكرية مع الناتو أكثر. في النهاية، آيسلند تقدم حالة فريدة في العالم: دولة بلا جيش، لكنها جزء أساسي من أكبر تحالف عسكري. قد لا تمتلك دبابات أو طائرات، لكنها كما قلنا تمتلك شيئا رب أهم، وهو موقع يجعلها عين الناتو في القطب الشمالي. ومع تصاعد التوتر في هذه المنطقة، يبدو أن دور أيسلند لن يقل، بل سيزداد أهمية في السنوات القادمة.
وبالتالي نراقب دوما ما يحصل في هذه المنطقة كما جرت العادة. أي تطورات إضافية أبلغكم بها. تأكدوا من الانضمام للقناة، تفعيل الجرس، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.